ف قبل ما أن تقطع الكهرباء كنت زعلان خالص. الوقت بقى زعلان جدا. فبناء على هذا الزعل حتى تعي أن من حقي الزعل لأن تركنا لك السعادة ولنا الزعل من خلال ما تسمع من ما يمر عليك من خلال فم هذا الخياط المسمى بظل ذي ثلاث شعب. ترى صاخص جمع أصخاص مترجلة عندما يسمع أن هذا الشاخص أو هذا الشخص من قرية تسمى عزبة شاوة يخيل له وكأنه واد عزباوي الحقيقة ده واد فلاح هتضحك عليه، يشد زرابيله وراه ديله اللي ماشي يلقط اللي يقع منه، أصل واخد على الخطف، فيصطدم بما يسمى قانون يتدلى الأذنين رقم 2 الزوجين المتشابهين المتنافرين، واللسان رقم 3. يبقى أذنين ولسان، لسانا وأذنين، مدل هذا المثلث وماشي كالكلب، لأنه عندما كان يعوي كانت القافلة تسير، وعندما رأى سيرها سول له كلبه أي من معه أنهما على هذه القافلة قادرون أي قادرين، جمع شرذمة قليلون نعيهم بالاسم والميلاد وإلى أين. يقول لك ده واد من العزبة نضحك عليه، يقوم يصطدم بقانون كون البحث لا هو ولا داعي للذكر من بعد قادر على أن يعي ما معنى هذا القانون. وعندما وعى ادعى اللا وعى إلى أن فقد الوعي وغير قادر على الوعي، لأنه لن يقدر على شيء إلا على شيء واحد هو طلبه من الله، ودون أن يدري أن هذا هو الطلب. نوع الطلب اخطف واجري، شيل بقى عفاريتك وجنك وحباليشك حواليك وتعال تصطدم بقانون ينجب آلات يا حرامي آلة. عندما تعي ما معنى قانون، وبصفة خاصة قانون التشغيل لهذه القوانين التي أنجبها قانون الأحرف والأرقام، قال لك الألف حرف ويشكل ألفية يوم الله مدار النجم، والرقم حرف واحد يشكل 11. طالما ما رأيتش ده داخله هذا المثلث يبقى أعي أنه 11. فعندما يتدلى اللسان والأذنين يذهب مع الريح كما ذهب الذين من قبله، وإنهم إلينا آتين ميقات يوم نعلمه من الله. وهذه الفصيلة هي التي ستأتي لاهثة لاهثة كما الكلب، ويكون لنا كلب أهل الكهف آية، حتى نعي أنه استكثر واصطدم بقانون لم يحسب له حساب. فستحاسب إن لم ترى ما فعل بك حساب،
فستحاسب، انتظر، حسابك من الله مباشر. وأوصيناه على سعادتك لأنك فصيل جمع فصائل، وطلب استئصالها بدعاء ابتغاء مرضات الله في أمته المسكينة اللي ما عادتش عارفة تلاحق من أين وكيف تنهش. ففي فصيل جمع فصائل عندما يعي أن هذا الشاب من قرية يخيل له أنه فلح، نعم فلح، ولكن علم كيفية الفلاح، وأنت متعلم لا تعي كيفية العلم ولا معنى مصطلح علم. وإن كنت تعي مصطلح علم أرجو أن أرى لك كاريزما تتحدث حتى يروك الآخرين. لأنني أراك وأعلمك من الله من قبل أن وبعد، لأن به مقياس قبل وبعد، ونحن ما بينهما ننسف ونسف بمقياس لواقح الرياح، ونرى نسفها بهذا المقياس إلى أن تعي أننا ننسف الجهل نسفا بقانون أحرف وأرقام ينجب قوانين كونية يقودهم قانون التشغيل لهذه القوانين، أي قانون الحركة اللي من خلالها تترجم العربي عربي. ايه ايوه يا بقف يا ابن البقف، لأن المصطلح العربي يشكل واحد في ذاته وله مأويات تكمن في باطنه لا تعي عنها ولا عن قوانينها شيء. وهذا الألف اللي يشكل ألفية عظيمة به مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، يعني ألفيات تكمن في بطن هذا الألف، ومأويات تكمن في بطن هذا الواحد اللي يشكل لنا 11 كمثلث. هذا الواحد 11 والألف ألفية. طالما مش قادر تستوعب واحد مثلث ازاي حتى يصل ال19؟ فالشخصيات اللي بتمر بنا عبر سم هذا الخياط شيء تشمئز له الأبدان من مكانة لا أخلاقية، من مكانة لا علمية، ولكنها تنهش العباد نهشا من خلال ما استحوذ عليه من ماديات وهن في وهن، دكتورة متدكترة وهي لا دكتورة، ولكنه تاجر مع الشيطان في هذه الدكتورة ولم يتاجر مع الله في هذه الدكتورة. وهناك فرق في هذه التجارة اللي هي في نواة السوء اللي نحن فيه، نواة السوء اللي بها تطوى وطوي جنات ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب. ولكن هل أنت نقبت عن جناته؟ أعلم من الله أنك لا ترى سوى جحيمه وتعمل به. علشان إما تمر تكون حرامي تكون حرامي محترم، إما تمر سائل تبقى سائل محترم، لأن كل شيء له قوانينه. ولكنك أنت من يجسد لنا فاقدين القانون، يحمل قوانين لا يعي عنها شيء، بقانون صلي إنك لم تصلي، اقرأ كأنك لم تقرأ،
تعلم كأنك لم تتعلم، افهم كأنك لم تفهم، تدبر كأنك لم تتدبر، وعي ما تقول. فعندما تعي أن هذا من قرية، لابد أن تعي أنها تنجب، قرية تنجب. فلاحين يعوا معنى الفلاحة بتقوى الله. تقول الواد ده فلاح، روح اضحك عليه، الاقي الناس اللي هنا مسجلين لسعادتك بلاوي يا مستر بلاوي. نحن لا نعرض هذه الأشياء ولا نذكر أسماء، ولكننا نجحر الشيطان بداخل أمه ونعيه قبل أن يأتي وبعد ما أن يأتي، وأين سيذهب ومتى سيعود له. لأنه من فرض علينا هذا المقياس، نوع الفصيل اللي بيأتينا هنا ويأتي أبناؤنا. أتعي ما معنى العنوان اللي ذكرته لسعادتك، يا فلاح متنكر في جلباب مدن، إلى أن تعي أن أهل المدن هم من الآن في القرى، لأن بالمدن ما صارت، ونرجو من الله أن يهدينا سويا للصراط المستقيم اللي هو يشكل لنا قانون نتفق عليه بره وجوه. مثلث واحد، ابتغاء مرضات الله، طاقة ثابتة زائد ثباتها يساوي حركة دائبة، أي مترتقة ومتجددة دائمة. طبعا هتقول أنا مش فاهم أنت بتقول إيه ودخلت لي في قوانين. لا، أنت تعي ما أقول من أول قانون الأحرف والأرقام بمقياس مثلث نواة الذرة، مع مراعاة أننا نمتلك قانون التشغيل، أي الميكنة الكونية المعطلة عن عم، ولكن أنتوا عطلتوا مقياس ذرة وقف لها تريليان الذرات معطلة. ليه تليارات هذه الذرة لا تعمل؟ طمعت في هذه الذرة وتركت المئوية الدائمة أي المتجددة، ولهثت وراء أي شلف هذه الذرة. تقوى الله في أهل القرى، واعلموا ما يقولون. وعندما أقول لك قرية 100 عالم وواحد، تعي ما أقول. والميمنة لها بالجاي، وتعني بالجاية محملة بما يسمى فنيين بدرجة خبراء، منهم العامل العادي أي الأمي، والفني اللي يشكل دبلومة، وعالم من يشكل أعظم علماء الذرة وما هو أعظم. ترى هذه الشركة تنجب هذه الفصيلة اللي لا أنت ولا دراساتك العليا ولا السفلى قادر على ابتكار قانون تشغيل يحرك هذه القوانين حتى نتمكن من تحريك الحرف والرقم، لأن بهما آلتان.
قالت نواة العشر وقالت 19. قالت نواة العشر تنجب لك زوجين مبدئيا إلى أن تعي باقي الأزواج المفقودة. بالترى هذه الآية منجبة لما يسمى نهر معلق يغزو الصحراء. يبقى ميزة هذا النهر المعلق زدنا من خلاله الرقعة الزراعية، وتركنا الولد بجوار أباه ويركب تروسيكلا ولا سيارته ويروح إلى أن تعي أننا وجدنا الري من رن التليفون تضرب على شريحة سعادتك يفتح لك مصفاة لمدة 3 ساعات مدة الرية بتاعت سعادتك. ونسيت ما قلت لك يا وزير الزلابية، ما هو الشاطر بتوحوح بعد ما يتزفلط، جاي تتوحوح بعد ما تزفلط ليه؟ لما اتقيت ربك في هذا المقياس اللي أسمك وسيأسم من خلفك إن عصى، لأنه مقياس رب العرش العظيم. أنجب هذا المقياس القائم على الحرف والرقم. الحرف ألف ألفية يوم الله مدار النجم 1000 عام ما نعد، والرقم الواحد اللي به 11 مفتاح المثلث. ما أنا هعقدك، أصل مطلوب إني أذبحك على البارد بقانون الموقع الآن المسماه الحربة الباردة، ولكن من تحارب؟ رقم 1 نفسك. إلى أن تتطهر، وبعد ذلك عندما يروك الآخرون سيتطهرون، ولكن أنت يا صاحب الكرسي المزفلط بعد ما أن يأتيك المثلث وتنكر تولي الدبر وتريد أن تفعل الآن، لا فعل لمن لديه فعل وقادر على الفعل، وبعد ما ألا يقدر يقول ها أنا ذا نقول له آسفون آسفين آسفة، لأنك لم تنهض بركب العلماء التي أنجبتهم هذه الشركة بدرجة خبراء في مواد علمية ستنجب للفقراء بأمر الله بيت من الحجارة الكريمة، لأنهم امتلكوا المعادلة وطاروا جمع طاروا وطارة وطاروا. ومنهم من وكل فيما يسمى البراكين كيفية تدويرها حتى لا تؤذي إخواننا في أندونيسيا ولا في اليابان ولا في أمريكا ولا في من حولنا، لأن الكل أخوة بالقانون الكوني اللي حشرنا فيه رب العرش العظيم. رضينا أم أبينا وإن كان فينا السوء فهذا قبرنا، وحشر معنا سؤنا وسؤنا وصل إلى الحلقوم. واعلم أنه حتى وإن كان وارتقى فحرف واحد سيزيل بأمر الله. فهذه الشركة أيها الضال أكون لك الدال تنجب علماء لا تعي أنت عن مقدار البلغة اللي بيلبسوها في أقدامهم شيء، وتنجب فنيين بدرجة خبراء في الميكنة الكونية المنجبة، آلات تنجب لك نهر معلق مياه تزيد خيبتك الزراعية وخيبتك الرقعة السكانية، تلملم خيبتك يا وزير الهدد. مش قادر تستوعب ولا انت استوعبت هننظف ايه؟ قلت لا، ما هو انت علشان حسبتها خطأ.
أنت تحافظ على 1 التليار، وعندما تترك 1 سيمر التليار. شوف هينوبك من كل تليار لو 1 فأصبت بالتليار الواحد، أي 1 التليار، أصبت ب1 التليار. هتقعد على طول، هنا زوجين وهنا زوجين وهنا المنتصف. فالآن سأطلق عليك السبابة التي لم ترى سواها أمامي وأنت خاسئ بها وبلاها. أيها المبعوث، أيها المكروب، أيها السارق، أولم تعي أنك المسروق؟ الدنيا سرقتك بثمن بخس، ولم يكن لك أخونا وأبونا ونبينا يوسف مقياس. فأنت جاي عاوز إيه؟ تلهى في الآلة وتجري. آلة اللي معاك 5 6 صاغ آلة بقف يا ابن البقف، ومفكر نفسك معاك فلوس يالا؟ ده انت فاشل يالا. اوعى تفكر، ده الدنيا مش بتضحك لك، ده بتضحك عليك يا جاهل. عندما لا تعي ما يقوله هذا الشاخص اللي واقف ينجب لك قوانين بها آلات حركية كونية تجني قد ثروتك في آلو واحد، يا ضال يا ابن الضال. وياك أشوفك حتى أعملك مسخة، واحمد الله أني لا أرى أمثالك. فهذه الشركة يا حرامي، يا تايه جاي تخبط، أكم من قبلك خبط، دي ما حسبتهاش انت مرة على دقولنا طبول قد ايه عزفوا عليها أوتار وطبلوا على أفاني. يعني انت أخرونا إلا ما نفع البدري جاي الوخري يجري. فهذه الشركة يا حبيبي تنجب علماء وخبراء وفنيين بدرجة خبراء، يعني يشكل لها اللبنة الأولى فني بدرجة خبير. يعني أمي سيتعلم الآلة وقانون التشغيل له الخاص به، فسار من أمي أي عامل عادي إلى فني، يعني كيفية تنفيذ الآلة، وسينفذ له خبراء وهو سيدهم. هذا أمر الله، وتكون شهادتهم الدرجة العليا. الخبراء اللي هيصنعهم للفن اللي هتنجبه شركة الدائرة الثلاثية خبير، من سينفذ له الآلة فني، علشان هذه الشركة تتحدى بعلم الله، علمكم الخاسئ من قبل ومن بعد، طالما القرآن لم يكن لكم مقياس. يقول لك القرآن أنجب آلة تنجب لك ماء وكهرباء، آلة تكثيف المياه، تكثيف المياه، يبقى معها الكهرباء وهلم جرة وهلم جرة. انت عامل ضل مش فاهم لا يا دي، اوعى يغرك منصبك يالا، ده هوا يالا، ده 5 6 أيام وكله ماشي يطبل يالا. فنطبل حلو ونزمر حلم، يبقى يا رب البيت كده يعزف سيمفونية كده، تكون حاجة كده حاجة كده يتمعن لها الأمم بقانون أمة واحدة تكون مقياس لمن بعدها ومن خلفها ومن سبقوها بالإيمان. بما نقوله الآن وتقول ها
ما انت بتيجي تقول ترجمني من كاريزمة سعادتك، اهي مشكلتك وابعادك وطولك وعرضك واسمك وميلادك. وعندما تترجم من نبرة صوت سعادتك نعرف مكانك، هذا امر الله. فعندما نترك لك الحديث وتتحدث بما سمعناه وسجل على عين اهلك، إلى أن تعي أنك قبلت وأقبلت الدبر التي وليت قبل أن تأتي على شركة لها ذات كيان دولي، يا عزباوي ومتنكر في مدن لما ضحكوا عليك بتوع المدن ساكني القرى. فهمت يا ابني ولا ما فهمتش؟ فعندما يقال لك الجمهورية العالمية المتحدة عزبة شاوة المحطة بجوار مصنع الزيوت أمام مقلب الزبالة بالدقهلية بمصر، وذكرت لك العنوان بأشكال أخرى متشابهة لها علمها. إلى أن تعي أن هذه القرية كأسماء وعيت اسمها وبالأرقام. انظر بمجهر سعادتك عبر شباك دويلتك على عزبة شاوة المحطة، تراها مقياس الذرة في 73، السبعة الأم النواة التي أنجبت هذا المثلث ويسمى رقم 73. لو ما كانت هذه الذرة لا كانت مصر والدولة الأمريكية تعي ما أقوله من خلال مصطلح شاوة التي أنجبت 1 وألف الواحد فني بدرجة خبير. وقرية مدينة عزبة شاوة أنجبت 1 و100 الواحد علماء، وميمنتها بالجاي حتى تعي الإبل القادمة بالخيرات والآلات التي ستخسيك بالمصطلحات أي الأسماء والأرقام أي المعادلة النسبية. فعندما تعي ما أقول تكون حذر الخطأ. ونحن نسامح من قبل ومن بعد، ولكن كفاك ما سمعته. حتى تعي أن من سبقوك سبقك الكثير وأعلى منك درجة ورقي وأخلاق، لأنه تاب مما سمعه اللي انت بتحوم حوله حتى تسرقه اصطدمت بقانون. ما انت تاخد الآلة تفضل مدلدلة وراها القانون. اجيبك بقى من ديل الآلة يا ابو جهل، يا ابو جهل. ما شفتش على اليوتيوب، ما رأيت وسمعت وقرأت قوانين كونية مقدسة بحتة؟ إن لم ترى في هذه القوانين آلات تبتكرها من وحي خيال سعادتك بقانون المثلث فكأنك لم تسمع.
ولم تعي قانون التشغيل لهذه الأحرف وذاك الأرقام. هذه الأحرف الألفية والأرقام اللي بتبدأ 1 13 11. عرفت يا أستاذ الوزير الفاضل، بس خلي بالك بس من عشان التصوير تبقى وسيم كده. وزير والله وزير، بس لا يعي عن الوزارة شيء. ما انتش عارف بتسمع ايه، وجيت لك وقلت لك احذرني احسن لك. راضي عما انت فيه الآن؟ والله ما يرحمك إلا الله، أنت ومن معك، أي من وقع معك في هذا الفخ المفخوخ بهلال المثلث. لأن الآلات هتطلع على قفاك غصب عنك، غصب عنك. الآلات هتطلع غصب عنك. أنا أعي ما أقول. أنت يا صاحب الكرسي تعي ما تسمع. وما أقوله من الله عليه قادر. أنت لا تعي أين هي القدرة، وإلا كنت قدرت الله حق قدر. فعندما أتيك متنكر توخى الحذر، لأنك لست بمصطدم بمن هم في سلكك النتن، بل من خولهم الله بالتفتيش عليك وعلى أسيادك. هذا أمر الله، إلى أن تعي أنه قانون رب العرش العظيم في الأرض، وأنت من تركته وعثر فيه البغلة. فعندما تعثر في هذا المقياس البغلة، وهذا المقياس يشكل قانون التشغيل للمجرة الكونية المعطل ظلها من 1405 أعوام عجاف. ألم يكفي بالأمة 1405 أعوام عجاف أيها الضال؟ وأقول لك وزارتك أشد فقرا والتهمتها البكتيريا والفيروسات من خلال أخينا الفاضل اللي ينزل ينظف المصرف بالشكل البدائي إلى جذع الشجرة ويصاب ببكتيريا طحالب تعبر عبر جلده، طحالب بتخترق جلده، وانت واقف فوق يا مهندس ما انتش عارف تهندس، بقف زيك شايل لك الشمسيه. مهندس ايه؟ لا تيجي تتعلم من جديد حتى تعي ما في الالف وفي الوحد. انت فاهم؟